النادي الاهلي يحتاج للتصحيح. لو فضل النادي الاهلي زي ما هو على كده لاخر الموسم، لا النادي الاهلي هيكسب ابيض ولا اسود. عايز تعرف ليه؟ تعال اقول لك ليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته. فرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. أحبائي وأعزائي عشاق الكرة مع محترم، النادي الأهلي يحتاج إلى مسار للتصحيح. أنا من وجهة نظر المتواضعة إن النادي الأهلي محتاج تصحيح. النادي الأهلي بقاله فترة مش هو النادي الأهلي، فنيا اداريا صفقات مفيش، حتى في مشاكل كتير جوه اوضه اللبس في النادي الاهلي، في مشاكل في المترجم. يكفي ان احنا اتعادلنا مع فاركو بضربه جزاء لا اساس لها من الصحه. الاهلي خد تعادل باطل، خد تعادل حرام. حتى اداء ما كانش النادي الاهلي بيأدي كوره كويسه. اللي اتفرج على الماتش اللعيبه ما كانتش عارفه تباصي. لعيب عايز 100 مليون ومش عارف يباصي الكوره. يا صالح عايز تسرق البنك يا ابن اللعيبه يا فاجر، انا معاك يا نجم في المصلحه دي. اساسيات الكوره مش عارفين يقوموا بيها. عندنا في الاهلي وسام وامام، غابوا وسام وامام، ما شفناش الاهلي. امام مش موفق، وسام مش موجود، خلاص مفيش حاجه اسمها النادي الاهلي. شايفين النادي الاهلي اسوأ حالاته في الفترات اللي احنا فيها. النادي الاهلي يا جماعه من سيء لأسوأ. احنا النادي الاهلي المفروض يبقى في سكواد احسن من كده. سؤال يطرح نفسه، طب الاهلي هيعمل ايه مع بيراميدز؟ بيراميدز حاليا اقوى سكواد في الدوري الممتاز لعبا ونتيجه واداء، وزي ما قلت قبل كده بيراميدز هو السم في العسل. ماشي قافل ودانه، ما بيبصش لاعلام، ماشي في طريقه، واصل لغايته، صاعد دوري ابطال افريقيا الاول متكرر في الدوري، اول الدوري ما بنسمعش الاداره صوت. يكفي تبص على الدكه بتاعت بيراميدز لما تلاقي واحد زي صديق جوه الماتش اللي فات كان احتياطي، واحد زي احمد توفيق، واحد زي يوسف اوباما، واحد زي عبد الرحمن مجدي لما يرجع من الاصابه يبقى احتياطي. دكه بدلاء حدث ولا حرج على الفريق اللي هو في رمضان صبحي وفي ابراهيم عادل، في لعيبه كتير قوي مميزه داخل نادي بيراميدز. الاهلي هيعمل ايه في الفتره اللي جايه؟ محتاجين كابتن محمود الخطيب. كل الدنيا بتقول له في صفقات ناقص، هو يقول لنفسه انا عايز صفقات. النادي الاهلي ما ينفعش في قناه النادي الاهلي يا جماعه يطلع الكابتن اسامه حسني وواحد محترم زي الكابتن احمد ثابت محلل الاداء يقول له النادي الاهلي محتاج 3-4 صفقات، يغير كلامه ويحكي مع الكابتن عادل عبد الرحمن. الاهلي محتاج من 4 ل5 صفقات الفترة دي ضروري. تقول لي ازاي؟ هقول لحضرتك. اولا احنا محتاجين راس حربة. طيب رقم 1. ابرز المراكز يا كابتن عادل الدكتور احمد بيتكلم فيها اللي محتاجها النادي الاهلي في خلال الانتقالات الشتويه. يا جماعه احنا عندنا لعيبه مش بطاله، لعيبه كويسه قوي. انت عاوز صفقات اوكي، بس مش بالصوره دي. بقول له لا الاهلي كويس ومحتاج يعدل الخطه. الاهلي لا كويس ولا في خطه ولا بيأدي اداء. كل راجل اهلاوي كان بيتفرج على الاهلي يوصف احساسه بعد مباراه فاركو، يوصف احساسه بعد مباراه باتشوكا، هيلاقي نفس الاحساس. الاحساس في الاهتزاز، الاحساس في الضيق. كرهتونا في الكوره، زهقتونا في الكوره اللي احنا بنحبها. عظيم يا رب، كرهتوني في احلى حاجه بحبها. دلوقتي جماهير النادي الاهلي زعلانه من اللعيبه والاداره، ما بقتش تحب النادي الاهلي زي ما بتحبه زمان. بتشجعه لكن ما بتحبوش. الاهلي عمل حاله نفسيه لجماهيره، ما بيلعبش ماتشين 3 عدل، ما فيش ماتشين، اصابات، غيابات، تأليفات من المدير الفني. كله هات هات، مفيش خد. كله هات هات، مفيش خد. ما مدينيش اي حاجه، لا لعيب مديني مستوى ولا ثبات مستوى ولا مديني الفلوس اللي بيطالب بيها. اللي عايز فيلا ب 30 مليون واللي عايز 100 مليون في الموسم. لا يا جماعه، هي مش شركه حسن هيصه. اللي عايز يمشي يمشي، سواء اهلي سواء زمالك. النادي الاهلي اكبر من اي حد، واللي عايز
يروح يسافر يروح. النادي الاهلي دايما هو اللي بيصنع النجوم. لازم تحصل غربله في النادي الاهلي ويتحط النقط على الحروف مع النادي الاهلي. لازم اوضه اللبس يتسيطر عليها، لازم الاعلام يتسيطر عليه، لازم مجلس الاداره يواجه حقيقته قدام الجماهير، لازم يكلم الجماهير، لازم يطلع ويتكلم مع الجماهير. لازم نعرف دور الكابتن محمد رمضان ايه. مش باين له اي حاجه من ساعه ما جه، ساكت، راجل محترم، اخلاق، مؤدب، دي حاجه، والاداره الفنيه حاجه تانيه. لازم الاخطاء تتصلح. الله يرحمه العمري فاروق كان ليه دور كبير في النادي الاهلي. كابتن محمود الخطيب صحيا اليومين دول الله يكون في عونه، لازم يوزع الملفات على الاداره اللي موجوده معاه، ما يشيلش كل حاجه لوحده. هو كده كده ربنا يكون في عينه ويطول عمره، على اساس ان الناس التانيه تكمل باقي الملفات. لازم نحس الاهلي اهلي صالح سليم فين، اللي كنا نسمع افعال مش اقوال. اهلي حسن حمدي فين، والراجل المبتسم البشوش اللي عمل اعلى صفقات للنادي الاهلي في الرعايه فين. اهلي محمود طاهر الاستثماري فين، اللي كان جاب ايفونا كسب فيه 4 مليون ونص عز ما كانت الفلوس فلوس. فين الاهلي ده؟ فين الاهلي اللي مسيطر؟ فين الاهلي اللي جاب سلام حفيظ؟ فين الاهلي اللي جاب مديرين فنيين يتحكم فيها مش تتحكم فيه؟ لازم النادي الاهلي يبقى له بصمه واضحه مع المدير الفني. لازم النادي الاهلي يحل جميع مشاكله بذاته، زي ما تعودنا على النادي الاهلي طول عمره بيقفل الامور على نفسه وبيحل مشاكله. يا ريت المشاكل دي تتحل سريعا. شكرا لكم، سلام عليكم.